عندناش 180 في الايه؟ في الايه؟ الكتاب ماله؟ اكتر من 160؟ لا ده في انهي كتاب؟ طب لا راجعيها. لا هو 80 يا جماعه. 80 80 ايه؟ 80 80 انا سؤال يا شباب. انا يا رجاله 160. بصوا عشان انا عايز اجيب لكم من الاخر. احنا زي بالظبط القصه بتاعت روماتيك فيبر. روماتيك فيبر احنا بنعتبر العيان 200. عارفين بره مصر بيعتبروا العيان مسلم امتى؟ عند 400. احنا من الاماكن اللي المرض ده عندنا اندمج. المرض ده عندنا كومن. فانت بتبقى كونزرفتيف في يعني الكات اوف فاليو بتاعنا مختلفه شويه عن دول ثانيه. 160 دي في دول فعلا بتعتبر ال 160 هي الكات اوف فاليو بتاعها. بس الكلام اللي هي عندها الانفكشن ده ريت. فهمت قصدي؟ عشان كده لا احنا بنعتبر الستاندرد بتاعنا 80 مش ال 160. اونستلي ايه 80 مش ال 160 واحنا بنشخص كلينيكال على 80. خلاص؟ نكمل. ال 80 بقى عشان ده السؤال اللي بيطقطق في دماغكم ساعات. يعني دكتور الواحد على 80 ده يعتبر بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ عندكم انتوا كده ممكن نعديها بوزيتيف. خلاص؟ لانه ليها انتربريتيشنز كتير يا بعدين. يعني ليها انتربريتيشنز كتير، بس هو في الامتحان عشان يجيب من الاخر ما نقعدش ندخل دماغنا في دايليما كبيره، مش هيجيب لك رقم 80 خالص. عشان ما يتوهكش. يعني هيجيب لك الحاجه تبقى واضحه يا 160 يا 320 يا ما اعلى لو هي بوزيتيف. اقل هجيب لك اقل من 80 ومش هيلخبطك، ما تخافش. خلاص؟ نرجع مجموعنا تاني. يعني ايه بروزون فينومينا؟ يعني ايه بروزون فينومينا؟ حضرتك معنى كلمه بروزون فينومينا انك تيجي تبص تلاقي ان اول تيوبس عندك طلعاني نيجاتيف. يعني مفيش فيها رياكشن. وده ممكن يديك انطباع ان التست ده نيجاتيف، ولكن الكلام ده فولس نيجاتيف. ليه؟ ليه اسباب؟ ساعات كتيرة بيبقى عندي كمية كبيرة جدا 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 من الانتي بوديز. يعني العيان ده الرياكشن كان عنده سيفير قوي لدرجة ان كمية الانتي بوديز كانت كتيرة لدرجة انها ما عملتش اجلوتينيشن. متخيلين القصة؟ فمن كتر ما هي كتيرة بقت كتير جدا، فبقى كل واحد يمسك في انتيجين، كل واحد يمسك في انتيجين، فما حصلش الشكل بتاع الاجلوتينيشن عنده. يبقى اللارج اماونت اوف انتي بوديز يخليه التست في اول كام تيوب اللي هم مركزين جدا يطلع نيجاتيف. عشان كده بنحل قصه البروزون فينومينا بالتخفيف اكتر ما يمكن. فيبدا يبان عندي الريزلتس اذا كانت بوزيتيف من بعد كده. وصلت يا شباب؟ يبقى يبدا عندي يبان الريزلتس اذا كانت بوزيتيف من بعد كده. انما اول تيوب لو طلعت نيجاتيف عندك لازم تبص على الثانيه وتبص على الثالثه عشان تتاكد ان دي مش بروزون فينومينا. ما بينزلهاش في العمل لكن بتتسال. ايه السبب بتاعها؟ الاكسبلانيشن بتاع القصه دي. عندنا تو اكسبلانيشنز. الاكسبلانيشن الاولاني لارج اماونتس اوف انتي بوديز فما تعملش اجلوتينيشن، اتغلب على القصه دي بالدايليوشن. في اكسبلانيشن ثاني كمان ان ساعات بيبقى فيه بلوكينج انتي بوديز ان فورم اوف اي جي اي، هي برضه بتعمل معانا القصه دي في البروزون فينومينا. وتاني التخفيف الزياده بيخليني ملهاش افكت، وبالتالي ابدا اقرا الكلام ده من ثالث او رابع تيوب يطلع فيها الريزلتس بتاعتي. ماشي كلام؟ يبقى كده احنا خلصنا من الفيدال تيست، وده تيست مهم جدا جدا عندنا في الامتحان. ما ننساش البوست فاكسينيشن ستيت اللي العيان ممكن تلاقيه بوزيتيف في الاو انتيجين وبالثلاث انواع من الاتش انتيجين. بالمره طالما احنا في الحته دي عايزين نخلص كمان من بقيه الاجلوتينيشن تيست اللي عندنا. لان احنا عندنا اجلوتينيشن تيستات ثانيه. احنا قلنا الفيدال ده ممكن هو نفس الكلام بتاعه يتطبق على التيستات بتاعه البروسيلا. نرجع للسكيما اللي في الاول. احنا قلنا الاجلوتينيشن تيست على حسب الانتيجين سوليبل ولا انسوليبل. لو الانتيجين انسوليبل ما بيدوبش فانت مجرد ما تمسكهم في بعض يروحوا واقعين. انما لو الانتيجين سوليبل، لو الانتي بودي مسك فيه ولا حاجه ما هو كده كده بيدوب فمش هيبان. فانت محتاج تجيب بارتكل يتجمع حواليها الرياكشن. محتاج تجيب بارتكل يتجمع حواليها الرياكشن. فالبارتكلز دي بقى ممكن تبقى لاتكس اللي هي الماده بتاعت الربر، او الار بي سيز، او الستاف كوagulation تيست. تعال نبص على القصه دي بالمره عشان نشوف ممكن تجي لنا ازاي. هو ممكن تجي لنا ازاي في الامتحان؟ ممكن يجي لي
صوره زي كده. دي صوره تيجي قال صوره ثانيه او يبدا يدسكس معايا القصه. تمام؟ يسالني على البرنسبل بتاع التست ده. يا ترى كان بريسيبيتيشن ولا اجلوتينيشن ولا ايلايزا ولا كومبلمنت فيكسيشن؟ اجلوتينيشن. كويس؟ احنا مش فاهمين حاجه اكتر من الرسمه اصلا ومش عايز افهم حاجه. مش فارقه خالص معايا يا جماعه، انتوا فاهمين الرسمه دي عباره عن ايه؟ انا فهمت القصه حالا. هو الموضوع ببساطه شديده جدا ايه؟ هو تيست اسمه لاتكس اجلوتينيشن. يعني ايه لاتكس اجلوتينيشن؟ تعال خلينا في الفراغ اللي هنا ده كده هنمر على النقطه نشوف احسن. بصوا يا شباب، ايه في ده؟ احنا الشباك ده. بصوا حضراتكم يا شباب معلش بعد اذنكم. انا ساعات كتير بقول لكم لو الانتيجين بتاعي كبير اهو ده انتيجين، وادي انتيجين، وادي انتيجين تاني، وادي انتيجين ثالث، insoluble antigens. اما الانتي بوديز تمسك فيهم اهو بيمسك كده ويمسك كده ويمسك كده، يبقى الانتيجنز دي اتجمعت مع بعضها بقى لارج سايز، صح؟ انما لو المنظر مختلف ان الانتيجين بتاعنا صغير زي كده وبالتالي يبقى سوليبل، يعني يدوب بسهوله في وسط الفلويدز اللي عندك. لو انت حطيت عليه انتي بودي، الانتي بودي على فكره هيبقى صغير قوي برضه، فتلاقي الانتي بودي يمسك فيه بالمنظر ده، او حتى لو هيمسك في اثنين فهم في الاخر برضه هيبقى سوليبل، فمش هيبان. ما حصلش ما شفتش الرياكشن بعيني. عشان كده بقول ايه؟ تعالى بقى نعمل الرياكشن ده فوق حاجه تبين لي هيحصل ولا مش هيحصل. على سبيل المثال انت ممكن تجيب بارتكل، البارتكل اهي زي كده، ودي لاتكس، واللاتكس احنا هنلزق عليها، نجيبها جاهزه كده من بره، احنا بنصنعها في المصنع او المعمل، متلزق عليها الانتيجين جاهزه بالمنظر ده. ده شكل. او ممكن تعمل العكس، تجيب البارتكل بتاعه اللاتكس دي ومتلزق عليها مين يا معلم؟ انتي بوديز. ده المولكيول بتاع اللاتكس. خلاص؟ ولا هنا. فلما يحصل الرياكشن يبدا الانتيجين يتجمع هنا كده، فيبقى واضح حوالين اللاتكس مولكيول، او يبدا الانتي بوديز تتجمع هنا بالمنظر ده كده، فتبدا تبقى واضحه لي كرياكشن عندي حصل حوالين المولكيول بتاع اللاتكس. فهمنا الفكره؟ يعني انت عشان تستبدل قصه الاجلوتينيشن لانهم سوليبل انتيجين بتجيب لهم مولكيول يتجمعوا حواليه. المولكيول ده ممكن يبقى لاتكس، وممكن نستبدل المولكيول ده مع بعض التستات الثانيه بانه يبقى ايه يا شباب؟ ار بي سيزز. لا الاستاف هقول عليها ان صغننه ان الاستاف ما ينفعش يبقى القصه كده، الاستاف تبقى القصه كده. يعني ايه حضرتك؟ يعني الاستاف جو اجلوتينيشن تيست ادور بيها على انتيجين، ما اعرفش ادور بيها على انتي بودي. اشمعنى؟ اصل الاستاف سبحان الله ربنا خلقها كده، عندها في السيرفس بتاعها حاجه اسمها بروتين ايه. بروتين ايه ده هو اللي يعرف يمسك الانتي بودي من الاف سي بورشن. فاحنا ممكن نجيب الاستاف ونلزق على السيرفس بتاعها اي انتي بوديز من ناحيه الاف سي، فيفضل الدراعين اللي بيمسك بيهم الانتيجين فري، يعرف يمسك اي انتيجين فيتجمعوا على السيرفس بتاع الاستاف اوريس بتاعتنا او الاستاف وات ايفر هي نوعها. فهمنا القصه؟ يبقى هي المبدا كده. فممكن يجيب لي التيست ده بتاع الاجلوتينيشن، ممكن يجيبه لي باكثر من شكل. يجيب لي الفيدال، وده عشان الانتيجين سوليبل ولا انسوليبل في الفيدال؟ شباب في الفيدال الانتيجين سوليبل ولا انسوليبل؟ انسوليبل، فسهل جدا يمسكوا ببعض، حجمهم بيبقى كبير ويعملوا لي المنظر اللي احنا شفناه كبرسبتيشن. او يجيب لي اللاتكس وده بيبقى كاست، المولكيولز موجوده ويبدا يبصوا عشان تبقوا فاهمين القصه، شايفين التشينجز اللي حصلت هنا دي كده، ده معناه ان الانتيجين متجمع من الاخر يعني. خلاص؟ وده اللاتكس اجلوتينيشن. وممكن يجيب لي الهيم اجلوتينيشن. يعني ايه حضرتك هيم اجلوتينيشن؟ يعني انت لو انت بتدور على الانتي بوديز جايب ار بي سيز لازم فيها الانتيجين فيحصل الرياكشن يبقى اجلوتينيشن، تبان لك الار بي سيز انها ملزقه مع بعضها. بس وصلت؟ على فكره الصوره دي ممكن تنزل في الامتحان كده. يعني كل اللي هيعمله انه يروح شايل لك الكلمه دي من تحت
ويروح منزل لك صوره زي كده يقول لك دي ايه؟ ويبدا يسالك في البرنسبل اوف ذا تيست، دي اجلوتينيشن ولا بريسيبيتيشن ولا نيوتراليزيشن ولا وات ايفر ايه، صح؟ ويبدا يدسكاس معاك تفاصيل القصه دي، يعني بيقولوا فين الانتيجين والانتيجين سولبل ولا انسولبل اند سو اون. هو في باسيف واكتف؟ نعم في باسيف واكتف. ايه باسيف؟ في باسيف واكتف. اصل باسيف لانه الار بي سيز هنا الاجلوتينيشن اللي حصل مش عشان الار بي سيز شخصيا، الاجلوتينيشن اللي حصل عشان الانتيجين اللي احنا ممسكينه عليها. يعني هي الار بي سيز مش داخله في الدور خالص، ليها دور باسيف، هي حامل للانتيجين فقط. انما الاجلوتينيشن بشكل اكتف يحصل لما يبقى الانتي بودي دايركتد اجينست الار بي سيز دايركتلي، زي الكولد اجلوتينينز بتاعه المايكرو بلازما. مش دي ار بي انتي بوديز تعرف تمسك في الار بي سيز وتعمل لها اجلوتينيشن عند درجه حراره 4؟ ده تيست لوحده، اجلوتينيشن للار بي سيز دايركتلي واكتف بالانتي بوديز، مش الانتي بودي، مش الار بي سيز هنا عباره عن وسيله تجمع الانتي بوديز عليها وخلاص. خلاص؟ طيب ده ايه بقى حضرتك؟ احنا قلنا اللاتكس وقلنا الهيماجلوتينيشن وقلنا الكواجيوليشن تيست، ماشي، سيبنا من الديفيوجن بليد ده دلوقتي، نتكلم عنه بعدين. الثيرد ويك نرجع تاني للسالمونيلا. فيرست ويك، سكند ويك، ثيرد ويك. فيرست ويك كانت عينه بلاد بس، بلاد كلتشر بوتل وسب كلتشر على ماكونكي. سكند ويك كان ممكن ناخد الستول سيليناين بروس على دي سي اي او اس اس، او ناخد السيرم ونعمل الفيدال تيست. ثيرد ويك ما تنساش انت ممكن تاخد ستول، ممكن تاخد يورين، وكمان تعمل الفيدال تيست عشان تدور على الانتي بوديز. خلي بالك الفيدال تيست ليه بديل مور اكيوريت ومور سنسيتيف، بيطلع لي اي جي ام ولا اي جي اللي اسمه ايه؟ الإلايزا. ده مور سنسيتيف ومور اكيوريت عن مين؟ عن الفيدال تيست، هو اللي بيستخدمه. طب الشجيلا مفيش جديد، ما هتتزرع نفس السيكونس بالظبط. يعني انت لو خدت عينه الستول هيبقى على السيليناين بروسس ثم الدي سي والاس اس او الاس اس. لو انت واخد العيان بلاد يبقى بلاد كلتشر بوتل وتعمل سب كلتشر على الماكونكي. ما عندناش اي كلام غير ان انت لازم تبقى حافظ حضرتك الجدول اللي انا حطيته فيما يخص الكولونيز اللي هتطلع على الماكونكي. يا ترى الكولونيز دي هتبقى بيل يلو ولا بينك؟ بس خلاص. بقيه الانتيروبكتيريس البروتيوس، هي بتعمل ايه البروتيوس دي؟ بتعمل ايه؟ لا بتعمل ايه كبكتيريا؟ يعني ايه مشكلتها معانا في الحياه؟ من اشهر الحاجات اللي هي كومنسال بكتيريا يا شباب، لكنها ممكن تعمل لي هوسبيتال اكوارد انفكشن، نوزو كومين انفكشن. يعني العيان اللي داخل في المستشفى مناعته ضعيفه، البروتيوس تروح جايه له، لان هي سهل جدا انها بتاكواير ريزيستنس للانتي بايوتكس وتعمل مشاكل زي ايه؟ ممكن تعمل اشهر حاجه تعملها يو تي اي، يورينري تراكت انفكشن. ممكن تعمل نمونيا او ريسبيراتوري تراكت، ما عندهاش مشكله. ممكن تعمل وون سيبسس، مفيش اي مشكله، مش هتقول لا. اي واحد من الحاجات اللي ممكن تبقى انفكشن تحصل في المستشفى مش هتقول عليهم لا. البروتيوس تتزرع على ايه؟ استنى، هي الاول الفيلم بتاعها عباره عن ايه؟ ولا حاجه، دي جرام نيجاتيف باسيلاي وشرط الفاتحه وبس. جرام نيجاتيف باسيلاي، ما عندناش اكتر من كده. يعني زي الايكولاي، زي السالمونيلا، زي الشيجيلا. ماشي. الكالتشر كاركتر بتاع البروتيوس مهم، ممكن يجي لي في الامتحان كده نيوترال اجار، وعليه موتيليتي مميزه جدا للبروتيوس، لان البروتيوس هايلي موتايل. خلاص؟ فلما بتطلع في الكالتشر بتبدا تتحرك. احنا لو زرعينها هنا هي بتبدا تطلع على شكل ويفز، تطلع هنا وبعد كده مالتبلاي، تطلع اكتر انسون. صح؟ فدي اسمها سوارمنج موتيليتي، كانك رامي طوبه والامواج اللي بتتكون مكانها او حوالين مكان القاء الطوبه دي اسمها سوارمنج موتيليتي. على فكره ده نيوترال اجار. نيوترال اجار بيزك ولا انريتشد ولا سيلكتيف؟ بيزك ميديوم. بيزك ولا سيلكتيف ولا ايه؟ بيزك ميديوم. حلو قوي. السؤال الثاني، هي البروتيوس تطلع على ميديات ثانيه غير النيوترال اجار؟ ايه؟ تطلع ايه؟ مين بيقول مكون؟ مين قال مكون؟ تطلع على المكون ما تطلعش؟ هتطلع تخط ايه؟ تطلع على المكون، تخطوا ايه؟ مش فاهم يا جماعه. هي مش انتيروبكتيسي بتيجي جي اي تي يبقى تطلع على المكون. خطيتي كنت هتعيطي وبتاع في ايه؟ تطلع على المكون، تطلع على المكون، تطلع على البلد. تطلع على البلد. شباب انا وريتكم السلايد ده واحنا بناخد النظر، وريتكم الصوره دي، قلت لكم يا شباب هي ادي صور من موتيلتي تاني. لا دي ادي المنظر. ايه المنظر اللي شايفينه ايه؟ ده مش عليكم في العمل، مش عليكم في العمل.
بس انا حاطه عشان ما تنسوش انها ممكن تطلع على البلد. بتعمل الفا ولا بيتا ولا جاما هيموليسيس؟ يعني الفا ولا بيتا ولا جاما؟ جاما. ما بتعملش جاما صح؟ اهي تقدر تطلع بلد، تقدر تطلع بلد ودوت هيموليسيس يبقى جاما هيموليتيك كولونز. خلاص؟ ثواني. يبقى تطلع البروتيز تطلع نيوترنت اجار، تطلع بلاد اجار، تطلع على الماكونكي. بس واضح هي على الماكونكي تعمل ايه يا شباب؟ فيلير ولا بينك؟ فيلير. حلو قوي. تعمل سوارم موتيليتي على الماكونكي، يعني نفس الحركه اللي بتحركها على البلاد او الحركه اللي كانت بتحركها هنا على النيوترنت اجار تعملها لي على الماكونكي. وده سؤال مهم. سؤال يجي لك على الطبق ده يقول لك ايه هي الميديات اللي بتعمل انهبيشن للسوارمنج موتيليتي اوف بروتيوس؟ ايه هي لو اتزرعت رقم واحد على ديب اجار؟ يعني ايه حضرتك؟ يعني او خلينا نقول ان هو هاير كونسنتريشنز من الاجار في النيوترنت ميديا دي او البيزك ميديا دي. يعني الباودر زودناه شويه فبقت بدل ما هي سيمي سوليد بقت مور سوليد. ساعتها الموتيليتي تبقى انهبيتد. ادي اول حاجه. تاني حاجه ممكن تطلع على ماكونكي بس ما تعملش سوارم موتيليتي، يبقى الماكونكي بتنهبت السوارم موتيليتي. تالت حاجه في ميديا اسمها كليد ميديا. الكليد ميديا برضه بتنهبت السوارم موتيليتي بتاع مين يا شباب؟ البروتيوس. ماشي كلام؟ اميره بتسال سؤال. خلاص كده قلت يعني؟ طيب. فهمنا يا شباب؟ يبقى ده فيما يخص البروتيوس. فاضل عندنا البايوكيميكال رياكشنز بتاعتها هنجمعها دلوقتي مع كل البايوكيميكال رياكشنز. طيب واحدة من البكتيريات اللي صنفناها انها انتيروبكتيريسي كانت بتطلع على نيوترنت اجار وتديني المنظر ده. ده ايه ده؟ ده طبق نيوترنت اجار كان ابيض شفاف بس دلوقتي بقى لونه مخضر. ده ايه ده؟ عشان السودوموناس. السودوموناس حضراتكم بتطلع اكزو بيجمنت، وده فرق كبير ما بينها وبين الستاف. الستاف كان اندو بيجمنت يعني الكولونز تبقى مصبوغه، اما المنظر اللي انا شايفه دلوقتي شايف ايه؟ ان الطبق كله اتصبغ، لانه الصبغه طلعت من الكولونز وصبغت له الطبق. خلاص؟ ده اول طبق نشوفه اخضر عندنا. احنا عندنا في المنهج طبقين خضر. احنا مش لسه ما جيناش على الكل دلوقتي. عندنا طبقين خضر. الطبق الاولاني يا شباب السودوموناس الاكزوبيجمنت بتاعها، والطبق الثاني التي سي بي اس. بس خلينا نفرق بينه وبينهم بسهوله خالص. التي سي بي اس بيجي مش مسروع ومكتوب عليه هو التي سي بي اس مكتوب عليه. خلاص؟ بس هو في الاخر طبق مش مسروع. اما السودوموناس لا، انت بتطلع عندك البكتيريا هي اللي بتطلع البيجمنتس الاكزوبيجمنتس اللي تصبغ المنظر ده. السؤال السودوموناس ممكن يجيبها لي ازاي؟ على شكل كيس؟ ممكن طبعا. كيسه في ايه؟ واحد عنده سيرجيكال ووند انفكشن، واحد كان عنده حرق، واحد كان عنده فنتليتور اسوشيتد نمونيا. ايه الكلام القبيح اللي انت بتقوله ده؟ ركزوا معايا في اللي انا بقوله ده. بصوا شباب، السودوموناس قلت لكم افتكروها لونها اخضر زرعي، افتكروها زي الزرع، افتكروها انها زي الزرع فبتحب الميه، بتحب الرطوبه، فتلاقوها تيجي دايما في اي حاجه مبلوله. دماغك ما تروحش للبامبرز والكوافير، انا يعني اي حاجه مبلوله في عيان، يعني اي حاجه فيها ميه. فاي حاجه فيها ميه غالبا اجهزه التنفس الصناعي كلها كان الاكسجين لازم يعدي على ميه، فده ممكن يبقى مصدر حروق. الحروق والغيارات اللي بتبقى في مكان الحروق، ما دي بتبقى سوق مليانه فلويد، البلازما اللي بتطلع من مكان الحرق. فانت ممكن يجي لك العيان تلاقي الشاشه نفسها لونها مخضر او مزرق. ايه مزرق دي؟ ما على حسب لون الاكزو بيجمنت. السودوموناس في منها بيطلع لون اخضر، في منها بيطلع ازرق، في منها بيطلع اسود، على حسب النوع بتاعها. اللي احنا بنتكلم دايما فيها السودوموناس ارجينوزا اللي بتطلع اخضر في الغالب، يعني في الغالب يعني في غيرها اشكال ثانيه كتير. خلاص؟ ممكن تعمل لي نمونيا طبعا، انا لسه بقول لك هي هتخش عن طريق فنتليتور او جهاز تنفس عشان الميه اللي فيه بتعمل لي القصه دي. فممكن تبقى الكيس جايه لي كده، واحد عنده حرق وعنده في الوند في ووند سيبسس، يعني في مشكله. فيقول لك والله العيان ده ممكن هيموت. ايه الكوز اوف ذس في حالات السودوموناس انفكشن؟ ايه الكوز اوف ذس؟ ايه؟ توكسيميا؟ توكسيميا بالسودوموناس هي بتطلع توكسين ولا بتطلع ايزو بيجمنت؟ معلش ركزوا بس شويه. هي بتطلع ايزو بيجمنت ولا بتطلع توكسين؟ لا قول يا محمد حسن ركز معايا كده. احنا دلوقتي متفقين هي بتطلع اكزوتوكسين ولا اكزوتوكس ولا اكزو بيجمنت؟
بتطلع الاثنين حضرتك، بتطلع الاثنين، مفيش ما يمنع خالص. هي بتطلع اكزوبيجمنت، ده لون ملوش علاقه بان هي بتطلع اكزوتوكسين، عباره عن توكسين بينهبت البروتين سينثيسيس. ما حضراتكم كده افتكروا التجميع اللي قلناها اكتر من مره وجمعوها تاني، كان عندنا اكتر من توكسين بينهبت البروتين سينثيسيس. التوكسين بتاع البكتيريا كان بينهبت البروتين سينثيسيس، التوكسين بتاع الشيجيلا والتوكسين بتاع الايتيل هوموراجيك ايكولاي اللي هو شيجا توكسين برضه، والتوكسين بتاع السودوموناس كان بينهبت البروتين سينثيسيس. في تيست كده في الشيجيلا اسمه كولشيسين تيست، عندنا في العمل مش كولشيسين، اسمه كوليسين. كولشيسين حضرتك بتاع فرقه وجاوت. اسمه كوليسين حضرتك. هقول لكم حاجه ثانيه كمل ده معايا يا شباب. يا جدع استنى على امي بس ما خلص بقول. وانتوا بتسرحوا ليه؟ ركزوا في اللي انا بقوله. كل واحد بيخطر على سؤال المشكله ما يعرفش الكنترول. دكتور خش حمام، دكتور معاه هي اي خيالات كده بتجي لكم تروحوا سالك فيها. طيب نركز تاني. يبقى السودوموناس يا شباب بعد اذن حضرتك يا واد خلاص كان فيها هيثم لا اصل انا ما عرفتش. سودوموناس مش انا ضحكت على فكره. خلينا نركز مع الناس اللي في الحين. سودوموناس سودوموناس اكزوبيجمنت طلعت الاوائل على فكره تجارب المنظر ده، كانت عندها اكزوتوكسين وكان عندها اندوتوكسين. ما تنسوش يعني ايه حضرتك عندها اندوتوكسين؟ اي جرام نيجاتيف بكتيريا كان عندها اللايبوبوليساكرايد، وبالتالي كان بيطلع منها ايه؟ او بيبقى موجود في الاستراكشر بتاعها الاندوتوكسين اللي بيطلع لما يحصل لها ديستراكشن. تمام؟ عشان ساعات بتتلخبطوا يا جماعه. الاندوتوكسين ريليتد للجرام نيجاتيف. طب الاكزوتوكسين مش فارق، مش بتاع جرام بوزيتيف بس، ممكن يطلع جرام بوزيتيف او جرام نيجاتيف طالما البكتيريا عندها الجين بتاع التوكسين برودكشن هتطلعه. خلاص؟ طيب ايه تاني عايزين نساله في السودوموناس؟ لما تطلع على الماكونكي بتعمل ايه على الماكونكي؟ بيليلو ولا بينك؟ بيليلو ولا بينك؟ في سؤال كان دايما بيقول لك هي طلعت على الماكونكي، هو يجيب لك ده ويقول لك ممكن دي لو طلعت على الماكونكي تعمل pale yellow colonies without exopigment formation، ولا pale yellow colonies with exopigment formation، ولا pink colonies without exopigments، ولا pink colonies with exopigments. yellow with without ولا with؟ ليه؟ الانزيم بتاع مين اللي بيعمل انهبيشن للبروتياس؟ ممكن يعمل انهبيشن للبروتياس. لا سودوموناس جلاله من العمل مين؟ لو ايه الاجابات منطقيه، هو بيعمل انهبيشن للبروتين بتاع البروتياس وانا مالي؟ عيد يعني بس كتير مصريش تاني هو قاعد يعني. هو في حد وانت صغير عامل حاجه اسمها عشان مش انت لوحدك اللي غلطت، كلهم مسامحين معاك نفس السكه. انت مش بقى ناخد بريك بريك بقى دكتور. دكتور بريك الناس تكسر وشها بعد نعم بريك الناس تكسر وشها بعد اللي حصل ده. بريك يا دكتور. بريك لا دقيقة واحدة دقيقة واحدة هديكم بريك حالا. حاضر الاكزوبيجمنت استنى احنا قلنا سوارمنج موتيليتي. فاضل حاجة واحدة بس، هي برضه كليبسيلا من ضمن الانتيروبكتيريسي. يعني نخلص بس الكالتشر دي ده، عارف انتوا عايزين تسمعوا ايه، عارف مستنيين ايه بس. من ضمن الانتيروبكتيريسي كليبسيلا، من ضمن الانتيروبكتيريسي كليبسيلا ما عندناش طبق مميز للكليبسيلا، لكن مكتوب عندنا شكل مميز ليها بيطلع على، هي ممكن تطلع على البلاد، ممكن تطلع على الماكونكي. هي على الماكونكي تبقى بيل يلو ولا بينك كولونز؟ الكليبسيلا كانت من الناحيه اللي هي الناحيه دي كده. ادي منظر الكليبسيلا محطوطه، بس لازم تبقوا عارفين ان شكل الكولونز ميوكويد.
ده وصف من الاوصاف بتاعتها، يعني من الحاجات المميزه ليها انها ميوكويد كولونز بالمنظر ده. خلاص شباب، ده من الحاجات الكاركترستيك ليها. وهي لما نرجع تاني للليسته بتاعت الحاجات اللي كانت بتطلع على الماكونكي كنا نلاقي ان هي في البيل ولا في البينك، بعد اذنكم عشان دي تتحفظ الصح. فين كليبسيلا؟ في البينك. خلاص؟ يلا ناخد بريك عشان نرجع ناخد الباكونكي.